اسمع الجملة دي كويس علشان خاطر ابنك المراهق. ابنك المراهق مش بيمر بأزمة، انت اللي بتمر باختبار والنتيجة قدامك كل يوم. لما ابنك يزعق مش دايما معناها انه بيهاجمك، ده اوقات كتير بيبقى اخر صوت فاضل من جواه، وصوتك العالي ليه بيطفيه. هو مش رافض يسمع كلامك، هو ابنك رافض الاسلوب اللي بتربيه بيه. يا جماعة الابن المراهق ده مش بيكره النصيحة، هو بيكره الإهانة اللي ساعات بتيجي قبلها. وأكيد كلكم فاهميني كويس. يا جماعة المراهق بيعمل اللي ولا واحد فينا قدر يعمله وهو صغير. بيقول لأ لما يحس إن هو مش مفهوم. إحنا كبرنا واتعلمنا إننا نسكت. هم لأ، هم لأ. كل مرة بتقول فيها ابني اتغير، اسأل انت نفسك، اسألي انت نفسك كأب وأم، هو اتغير ولا انتوا اللي لسه بتعاملوه زي زمان بنفس الطريقة؟ يا جماعة الزمان اتغير، الزمن اتغير، وما ينفعش نتعامل مع أبنائنا بنفس الطريقة بتاعت زمان، لأن الدنيا اختلفت تماما. ولو ابنك ملقاش أمان في كلامك هيدور على الأمان في حد تاني بره، ولو ملقاش حضن في البيت هيلاقي حضن بره. وساعتها مش هتقدر تلوم غير نفسك انت كأب وأم. عايز تنقذ علاقتك بابنك، ابدأ معاه من كلمة واحدة. صدقني الكلمة دي زي السحر. اتكلم وانا سامعك. الجملة دي مهمة جدا للابن المراهق. اتكلم وانا سامعك، كل اذان صاغية ليك. الجملة دي بتفتح قلوب وبتقفل مشاكل كتير. لو كلامي لمس حتة وجعاك اشترك وفعل الجرس، لأن اللي جاي مش نصايح، اللي جاي إنقاذ أسرة كاملة.